السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا في هذا الدرس الجديد من سلسلة دروس للمبتدئين. سوف نرى من خلاله كيف يتم حساب الأوتاكس، le montant TVA et le montant TTC. كما تشاهدون في هذا الجدول لقد قمت بحساب هذه العمليات. سوف أقوم بمسحها مجددا وإعادة صياغتها. تابعونا إلى نهاية هذا الدرس. غادي نبداو اولا بهاد لي ريفيرونس. مثلا هنا نكتفيو فقط بالكتابه نتاع اديس، ومن بعد نكتبو مثلا 20 كنسيليكسيونيهم جوج ونجليسيو من هنا اوتوماتيكمون كيعطينا لانكريمونطاسيون بلا ما نعاودوهم اشاك فوا. لا ميم شوز هنا غنديرو ب10 هنا ب20 ونسيليكسيوني هاد لي دو ونانكريمونطي اون با دي اونطري. كما لاحظتوا معنا هنا عطانا تلقائيا لانكريمونطاسيون تاع لي نيميرو. ندوزو للاوتاكس نسيبريميوها، وكذلك المونطون تي تي سي et le TTC نحيدو حتى لو تو تيفيا. اولا قبل ما ندوزو للحسابات خاصنا نعرفو غا هاد لي موكلي، نعرفو لا سينيفيكاسيون ديالها كوم صح حتى لا ما عقلناش على لوبيراسيون افير غنعرفو غا لي سينيفيكاسيون تلقى منهم نعرفو شنو غنديرو كحساب. عندنا هنا لو ريفيرونس هو كيكون الكود نتاع لو برودوي، لو ديزينياسيون هي لو نون كومبلي نتاع لو برودوي، لو نون كومبلي. عندنا الكونتيتي الكميه، بي هو لو بري يونيتير. هنا لو اوتاكس خاصني نحسب، اذا هنا الاوتاكس هو لو بري بروت. وعندنا هنا لو تو تيفيا اللي كيكون معلومات 20% 30% كيتغير على حساب لاكتيفيتي. وعندنا هنا لو مونطون تيفيا هو لو كو اللي كيتاجوتا من بعد ما كنحسبو لو بي كنضربوه في لا كونتيتي وكنضربوه في البورسونتاج نتاع تيفيا كيتزاد لنا واحد لو كو. تي تي سي هو لاديسيون تاع لو كو اجوتي كيتزاد على لو مونطون بروت. نشوفو كيفية الحساب الآن. غنديرو إيغال quantité fois le pays entrée. إذا هنا كنضربو الكونتيتي فوا لو بري يونيتير كيعطيني الأوتاكس. هنا بالنسبة لو مونطون إيغال hors taxe fois le pourcentage. Le TTC égale l'hors taxe زائد لو مونطون TVA. عندنا هنا 20% نتاع لو تو TVA نكليسيوها بلا ميم ميثود. هنا لا ميم ميثود، وهاد لي دو يمكننا حتى هما نسيليكسيونيهم لي دو ونسيليكسيونيهم جوج ونجليسيوهم. الى هنا نكون قد اتممنا جميع العمليات. كما كتلاحظوا انها سهلة للغاية، ما عليكم الا اعادة الفيديو لتثبيت هذه المعلومات. من بعد ندوزو هنا ناجوتي واحد ليماج نتاع لو لوغو. مثلا غندير انسيرسيون اي سور انسيرسيون نكليكي على ايماج. سيبوزون هو عندي في البيبليوتيك ايماج، نكليكي عليه هنا انسيري. نفترض ان عندنا هنا واحد الحيز اللي هو كبير كي اونتور هاد ليماج وبغينا ليميتيوه. نكليكيو على هنا وغندوزو لونغلي فورما وغنديرو غونيي. من بعد ما غنديرو غونيي غنليميتيو هاد لي زون بحال هكا، يعني ما نحتفظوش بلي زون اللي هما اجوتي الا كانوا كبار مثلا. من بعد نكليكيو في لو فيد تو سامبلوم. باش نصغروه ضروري خاصني نكليكي على البوطون شيفت باش يمشي لي غو ديمونسيونمون يكون بروبورسيونيل. كنبيفوتي هكا وكنكليكي على لا توش شيفت، نديبلاسيه غير بلا سوري كوم سا. يمكن لي نزيح هادي فقط بلي توش نتاع لي ديريكسيون.
في هذه الحالة كنسيليكسيونيو هاد البارتي كاملة وكنستعملو فيزيوني. إلى هنا نأتي إلى نهاية هذا الدرس، نتمنى أنكم تكونوا استفدتم معنا. دمتم في أمان الله، وإلى الدرس القادم إن شاء الله.